وكان الصحابة رضي الله عنهم إذا تذكروا انقطاع الوحي بعد وفاة النبي صلى الله عليه وسلم بكوا. قال أبو بكر رضي الله عنه لعمر رضي الله عنه: انطلق بنا إلى أم أيمن نزورها كما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يزورها. فلما انتهينا إليها بكت، فقال لها: ما يبكيك؟ ما عند الله خير لرسوله صلى الله عليه وسلم. فقالت: ما أبكي ألا أكون أعلم أن ما عند الله خير لرسوله صلى الله عليه وسلم، ولكن أبكي أن الوحي قد انقطع من السماء. فهيجتهما على البكاء فجعل يبكيان معها. رواه مسلم. ولعلو القرآن أعلى الله أهله إلى المراتب العالية والمنازل الرفيعة وعظم حرمتهم. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يحب القراء ويأتمنهم ويحزن لموتهم. وقنت على من قتلهم شهرا، ولم يقنت على أحد زمنا طويلا إلا على من اعتدى عليهم. وسار الخلفاء الراشدون على توقير أهل القرآن وإجلالهم ومعرفة قدرهم، فكان عمر رضي الله عنه يدنيهم منه ويقدمهم في مجلسه ويجعلهم أهل مشهورته.